مرحبا بكم من جديد في برنامج زوموتو اللي غنهضروا فيه اليوم على جديد ابارت والارقام القياسيه الخياليه اللي حطمتها بينينفارينا. ما تنساوش ديروا ابوني وتفعلوا الجرس باش يوصلكم احدث العروض والتخفيضات. المصنع الايطالي ابارت المتخصص في تعديل السيارات بدا صفحه جديده في تاريخه بانتاج اول سياره كهربائيه ابارت 500 او. باعتمادها على الجيل الجديد ديال فيات 500 الكهربائيه، سياره ابارت او كتستافد من قوه متواضعه كتوصل 155 حصان مع بطاريه 42 كيلووات. نطاق البطاريه مازال ما معروفش بالضبط، ولكن غادي يكون اقل من فيات 500 الكهربائيه اللي كيتقدر ب 320 كيلومتر، ومن جهه اخرى كيخصها 5 دقائق باش ترجع ل 40 كيلومتر من نطاق التشغيل ديالها. واش تستاهل هذه السياره الكهربائيه الشعار ديال ابارت؟ باعتبار الاداء ديالها المتواضع، بحيث كدير تسارع من 0 ل 100 كيلومتر في الساعه في 7 ثواني، في حين ابارت 695 كتنتج التمرين في اقل من 6.7 ثواني. اشنو بان ليك في هذه السياره؟ واش كتستحق الانتماء لعلامه ابارت؟ كنتسناو الاجابات ديالكم في التعليقات. ودابا ندوزو للسياره الخارقه اللي حققت ارقام قياسيه خياليه غير مسبوقه. العلامه الايطاليه بينينفارينا اختارت دبي اوتودروم اللي كتعتبر من بين اقوى حلبات السباقات في العالم باش تختبر السياره ديالها الخارقه بينينفارينا لا باتيستا. وكانت المهمه ديالها هي تحقيق جميع الارقام القياسيه، حيت هذه السياره نفات القدره ديالها 1926 حصان اللي قدرت تحقق تسارع من 0 ل 100 كيلومتر في الساعه غير في 8.86، رقم قياسي عالمي في الفئه ديالها. بهذا الرقم صبحت افضل من ريماك نيفيرا بتسارع 8.97، وافضل ايضا من سياره الفورمولا 1 اللي حققته في مده 2 ثواني فاصلة 5. اما التسارع من 0 ل 200 كيلومتر في الساعه فقدرت لاباتيستا ديرو غير في 4 ثواني فاصلة 75، وهو ايضا رقم قياسي عالمي في الصنف ديالها. من بعد الانطلاق السريع تيجي التوقف اللي تيكون ايضا في مده معينه، وهذا الرقم القياسي الثالث اللي كتنفرد به لاباتيستا اللي هو مده التوقف اللي ما كتفوتش 31 متر. ثلاثه ارقام قياسيه في يوم واحد، انجاز رائع للعلامه الايطاليه. سالات الحلقه ديالنا اليوم، نتلاقاو في الحلقه الجايه.